جود مورنينج. قديش بتفتح القلب انكم تكونوا بمحل انترناشونال ستاندرد، ديكور رائع، بتحسوا حالكم بامريكان فرانشايز براند، الالوان روعه، الديتيلز اتنشن تو ديتيلز مش معقول، المنيو كيف مطبوع، القهوه والفنجان والديتيل والديزاين والالوان والكنبيه جلد، وفينا ضلني احكي من هلا لبكره. اندن بتعرفوا انه هذا المحل لبناني، الاونر لبناني، وصار له القصه اكثر من 100 سنه. نحن اليوم وين؟ اليوم عند بلاك كوفي. اللي ما بيعرف بلاك كوفي بلبنان صار عندهم اكثر من 12 فرع، وبلاك كوفي اليوم لاول مره وي هاف ذا تشانس انتم كمان انه نكون عم نصور اول فرع برات لبنان يلي هو اليوم بدبي ولاول مره. رح نتعرف على فيصل، رح نعمل بارمي، رح نشرب قهوه، رح نتعلم قد ما بنقدر شوي عن ذا كلتشر اوف كوفي. اكيد رح ناكل، دونت وري، اند بعدين كلنا سوا رح نقضي وقت كثير حلو وممتع بهذا النهار الحلو. جود مورنينج اجين من دبي. انا من احلى بلد بالعالم، وبنكفي برمتنا على النجاحات and the success stories of Lebanese all around the world. فيصل خبرني، كتير حلو، كتير حلو. اول ما تفوت بتحس حالك عن جد بمحل براندز اشتغلت سنين توصلت لهون. كل ديتاي كاونتس ا لوت، من الاسود للبراون للضوء الصغير للسقف الواطي بمحل لهالكنبيه اللي احنا لقيناها كتير على جنب. خلينا نبلش ببلاك كوفي شو قبل ما نرجع على الهيستوري اوف ذا فاميلي. 100%. سو انتوني نايس تو سي يو بدبي. وبلاك كوفي اول شيء هي كافي يونس. نحن كافي يونس تاسست من 1935. جدي الله يرحمه اسسها، فتح اول محل بباب ادريس بالداون تاون ايام الحلوه كثير بلبنان، وكان هو ذا فيرست جنريشن، امين سينيور بنسميه. بعدين الوالد الله يرحمه كمان استلم عن جدي بال 1960 وكمل المسيره مثل ما بيقولوا. وخير كبير امين ب 1996 ثيرد جنريشن اونر كمل، وبلشنا نفتح الفروع بلبنان. كافي يونس اول فرع فتحناه بالحمراء بال60s، على ايام ال60s. وبتذكر انا وقتها كنت بالجامعه كنت كل مره انزل اشرب فنجان قهوه، ارجع اطلع كمل الكورس تبعي، ارجع انزل اشرب فنجان قهوه كمل الكورس تبعي. بلشنا نفتح سبيشالتي كوفي شوبس. نحن وي رول اباوت سبيشالتي كوفي شوبس. اتس كوفي براند اساسا، يعني القهوه الركوه. 100%. اند ذن فتحتوا محلات. بلشنا نفتح محلات، بلشنا ريتيل. نحن على ايام جدي والوالد كنا نحن نوزع بان. خير كبير امين قرر انه لا، خلينا نفتح كوفي شوبس، لانه بلبنان تعرف كل شيء بيصير اوفر ا كاب اوف كوفي، الجلسات والقعدات والاصحاب والهذا. رح تبصر لي بالاخر؟ اوه بس مش وبلشنا نفتح هالفروع. وبعدين بال 2018 انا فتت على تو جوين خيي امين، ولان انا كنت عايش بدبي وبالخليج موست اوف ماي تايم، وقلنا لا صار لازم نفتح كمان فروع برات لبنان. ونحن هون انا وياك بدبي عم نفتح، فتحنا اول فرع، وان شاء الله لتكمله لعده فروع جايين قريبا. اول مره بنقعد انا وياك، بقول لكم اول مره بقعد مع البراند، اول مره ملتقى، اول مره متعرف. رح لك انا شو حسيت، وكل احساس انا حسيته جاوبني عليه. من كافي يونس، من براند كانت يمكن انا بالسعوديه كنت عرفت عليها، فينا نقول قهوه لبنانيه، كوفي شوب، اند ذن وان داي وعينا على لوجو جديد، على ريبراندنج، على هيك فريشنس، كولرز. ليش؟ مظبوط. نحن معروفين بكافي يونس. بعدين ب 2018 قررنا انه نعمل شيء اسمه بلاك كوفي باي كافي يونس. نخلي الاسم، نخلي الهيريتج، نخلي الستوري، بس نسميها بلاك كوفي باي كافي يونس. فتحنا فرعين، وواحد منهم اللي بيسموه الاشرفيه. ليه؟ لانه هيدي البراند اتس مور بريميوم. الا بدنا نعمل براند بريميوم اكثر، ابجريدبل اكثر، الاوفرينج اعلى من كافي يونس، ونجحت معنا. وبراند الكبار. اكزاكتلي، براند يلي بالضبط، براند يلي للشباب وصولا للكبار. والبراند الاهم من هيك نعرف عندها وجودها برات، رح يكون عندها وجودها برات لبنان، اللي هي مثل دبي، وان شاء الله بكره بالسعوديه وبغير لبنان. انا فتحت الباب وفت لهون على بلاك كوفي، وما حسيت حالي فايت على محل قهوه ابدا، حسيت حالي فايت على اكسبيرينس. بلاك كوفي از نوت ا كوفي شوب، بلاك كوفي از ان اكسبيرينس. كيف شفتوها، كيف اذا بدك عملتوها، اللي بيفوت لهون شو بيعيش؟ 100%. اول ما تفوت يمكن لاحظت انتوني انه شميت ريحه البن. نحن اصلنا بن، بتفوت بتشم ريحه البن. اول ما بتشوفه كيف عم نحمص البن، نحن بدنا نفرجي العالم كيف بنحمص البن، جودة تحميص البن. صرنا 85 سنه بنحمص بن. مشان هيك اول ما فتت شميت ريحه البن وشفت
كيف نحمص اللبان. هيدي كانت اساسيه عنا، مشان هيك هلا رح نفرجيك نحن كيف نحمص اللبان، رح نشوف قد ايه مهمه العالم تعرف تحميص اللبان. انا ساعات عم بشرب فنجان قهوه، عم بشرب فنجان قهوه فريش طازه معمول هون، مش جاي بكيس وطالع اوفرسيز 100% محمص هون، معمول هون، ومقدم هون. حتى فيك اخوات. وحتى الركاوي جبناهم من لبنان، يعني شو بدك اكثر من هيك ملونين. شايف لك طريق بيضة كتير حلوة. لا سوري بالبارسي وبعد. ونعمل برمي. يلا هيك نفرجيكم يلا بلاك كوفي. اول شيء خلينا نشوف، بستبه الدرج. هيدا المدخل الثاني اللي عنا اياه. اول ما تشوفه من هون رح تبلش تشوف صور للبراند تبعيتنا من الستينات. هيدا محمص انتوني، اخذنا له صور محمصنا بلبنان، اشتريناه بال 65 وبعدنا بنحمص فيه بلبنان. مثل ما انك شايف صور قديمه تنخبر العالم انه نحن جداد بدبي، بس صرنا 85 سنه بهالمصلحه. بتفوت هيدا المحمص هيدا المحمص تبعنا القديم يلي بعده شغال بلبنان، اخذنا له صور حطيناه هون لكل العالم يشوفوه. هيدا هو الكوفي بار، انا بسميه هيدا ذا انجن اوف ذا ستور، هيدا المعمل، هيدا كل شيء بدك سبيشالتي كوفي بيطلع منه، من الاسبريسو للفي 60 للكامكس للكولد دريب، كل شيء قهوه سبيشالتي بيطلع منه للبار. الباريستا اللي بيشتغل فيه لازم يكون سوبر مدرب منيح، مش بس لانه نحن صرنا من 1935، لانه بدبي it's very important to offer the best cup of coffee. مثل ما انك شايف، اذا بتحب هيك رح نعمل ستوري. خلينا نعمل ستوري. خليكم شو رح اعمل هيك فيري كويك لوك لانه كثير حلو المحل. كنت لي هون رح نرجع نشوف الستوري تبع المحل. طلعوا التفاصيل. and then coffee. بتفوتوا وبتشموا الريحة طالعة من وين ما كان. الو. The story. بالستوري هذا احلى شيء عندي انا بصراحه بالمحل، ليه؟ لانه بلخص لك ال 85 سنه يلي نحن اشتغلنا فيها اسسنا الشركه. عندك جدي الله يرحمه امين يونس سينيور، ولد ب 1894 وراح على البرازيل وكان يشتغل بالكوفي بلانتيشن. قرر يرجع على لبنان ويفتح اول فرع لكافيه يونس، فتحنا اول فرع ب 1935 بداون تاون ايام العز، باب ادريس يلي بتذكر داون تاون قديمه بلبنان. بعدين 1960 الوالد الله يرحمه كان الجيل الثاني، هيز ذا سكند جنريشن، قرر تو جوين امين بيو امين يونس سينيور وفتح اول فرع بالحمراء بال 1960 تقريبا. بال 75 as probably everyone knows صارت الحرب، تطلعوا شوفوا كيف صار المحل. المحل اللي فتحناه بال 35 بباب ادريس unfortunately دمر واحترق. ب 1996 خيي امين الكبير هو استلم، he's the third generation الجيل الثالث، وقرر امين انه احسن شيء فينا نعمله هو نفتح محلاتنا، نفتح محلات كوفي شوب، لانه نحن كنا نوزع ايام الوالد وجدي، وهيك صار. بلشنا نفتح محلاتنا بلبنان مثل ما انك شايف على التايم 2008 2009 بالحمراء بالاشتوفي بالصوديكو. 2010 كان تاريخ كثير مهم عنا، احتفلنا بال 75 انيفرساري لنا بلبنان. ات واز ا مايلستون، وعملنا حتى بلاند كوفي بلاند هلا فرجيك اياها. وبعدين مرورا بلشنا نفتح كل الفروع بلبنان، اليوم عندنا 12 فرع لحديث ال 2020 This is where you and me Anthony stand. This is أول لوكيشن برات لبنان يلي هي بدبي. نحن شو بنعمل أحسن شيء أنتوني؟ أحسن شيء بنعمله هو التحميص. لكن دائما في واحد بيعرف شو هو القهوة. هلا مثلا عم نحمص يمني اند لايف هلا، ورح فرجيك هيك نفوت لجوا، بس قبل ما نفوت على التحميص بدي فرجيك البلاد، وحطيناها كمان لكل العالم تشوف البلاد يلي نحن بنستورد منها القهوه. مثل ما انك شايف هي عاده بتكون من 3 ريجنز، عندك الامريكا اللاتينيه، عندك افريقيا، وعندك اندونيسيا.
بعطيك مثل غواتيمالا بالامريكا اللاتينيه، برازيل وكولومبيا. بافريقيا عندك كينيا، تنزانيا، واكيد عندك شو بيفرق سوماليا. القهوه بين بلد وبلد وكيف تعرفوا الفرق وكيف الخلطات بتتغير؟ 100%. مثلا رح اقول لك بافريقيا عاده القهوه بتكون اكثر مايله للحمض، للفروتينس، وكثير عالم بتحبها مثل اثيوبيا ومثل اوغندا. بتروح على جنوب امريكا بتصير القهوه طعمتها اكثر حلوه، تشوكلتي فليفر. بتروح على سومطرة بتصير اكثر ايرثي. ورح فرجيك هالشغله انتوني if you don't mind. هيدي الشغله نحن بنخلي العالم تكتشفها، اسمها الفليفر ويل. الفليفر ويل هي بنسميها عجله النكهات. كل شيء نكهات بلا معقول تكتشفها بفنجان القهوه. بتبلش من الفروتي، بتحبها سيترسي، جريب، ستون فروت، سويت، او اذا بتحبها ايرثي. هون بنعرف شو هن البلاد يلي لازم نقدمها للزبون. نحن العرب فكرنا شي مره انه نحن نزرع قهوه؟ فكرنا، بس للاسف ما فينا، المناخ ما بيسمحنا بلبنان نزرع قهوه، مش هيك بنسميها كوفي بيلد. هي بتكون بين الكابريكون، الكانسر والكابريكون التروبيك، اسمها كوفي بيلد. ما بيطلع عنا قهوه للاسف، جربنا بس كثير صعب يطلع قهوه عنا. لكن بفوت على المحل وبتشم الريحه من هون. يو كان ايماجن قديش حلو. لكن انا اذا جيت لعندكم كل يوم فيني اشرب ديفرنت فليفر اوف كوفي كل يوم. كل يوم فيك تشرب يلي بدك كوفي. ونحن بس تفتح المنيو انتري رح تلاحظ اول شيء عنا على المنيو وي بروموت كوفي. وي دونت بروموت فود. فود كثير مهم عنا، ما تفهمني غلط، بس القهوه نحن اصلنا قهوه، مشان هيك بنحب الزبون يشوف اول شيء القهوه يلي بحب يشربها. وبدي فرجيك I'm so excited. لكن هون هون مثل ما بنسميه كوفي لاب، هذا المعمل، اذا اللاب تبعنا هون بنجرب نختبر ونختار القهوه يلي بتناسب مع كافيه يونس. مثلا عندك الاثيوبيا، عندك الاندونيسيا، عندك اليمن، عندك البنما، يعني عندك افريقيا، يعني عندك اندونيسيا، وعندك اليمن، وعندك البنما، سنترال امريكا. وكل وحده منهم لها طريقه طعمتها ديفرنت. طب خلينا نبلش نتعلم قهوه. اوكي؟ خلينا نبلش نعمل كويك كورس اوف كوفي. هول فور ديسبلاي فيني العب فيهم. هدول اكيد. اوكي، القهوه بتوصل هيك لونها اخضر 100%. القهوه بتوصل لونها اخضر. نحن في كواليتي، في جريد اي، بيس، بي، سي. بالضبط. نحن ما بنستورد الا الارابيكا كوفي اللي هو ذا بريميوم كوفي. اوكي. من ال 35 لليوم ما بنستورد الا ارابيكا. من بعدها بتحمصها، من بعدها بنحمصها. وحتى بالتحميص في عده الوان او في عده ليفلز اوف تحميص. عادة عندك ثلاث انواع تحميص، الشقرة والوسط والصبرة. بحب الشقر. لا ايه اوكي، لكن الشقر حسب كل وحدة، حسب طريقة تحضير القهوة بنعرف إذا بدنا نحمصها شقرة، بدنا نحمصها وسط، أو بدنا نحمصها صبرة. اوكي. عرفتي؟ هلا شو عم نعمل هون؟ يمكن عم تشوف أنت عندك 4 أكواب قهوة، هيدي الطريقة بنسميها كابينج، طريقة تختبر قد ايه جودة القهوة قبل ما نشتريها أو لا. أول شيء بنعمل بناخذ الملعقة وبدنا نشوف شو بنعمل. أول شيء عندك مثل ما انك شايف أنتوني عندك القشوة، بدنا نشم القهوة أول شيء. تكسر يو بريك ذا كراست، تكسر القشوة. لازم تكون مي مسقعه وسخنه. لازم يكون مي عم تغلي سخنة. اوكي. وبتبلش تشم القهوة، بتحط نوتس هون. بس انا تفهم قبل ما نوصل لهون. نعم. نحن عملنا كوفي بلاك كوفي عادي يعني، او برشتهم وحطيتهم بالكعب وزيت عليهم مي سخنه. حطينا اكزاكتلي، حطينا البروك القهوة القشة شوي بتكون مطحونة، وحطينا مي سخنة وتركناها ل4 دقائق تطلع القشوة. بعد ما تطلع القشوة بتشيل هاي، بتشيل القشوة، بتشم، بتبلش انت بتقول شو عم بتشم. هيدا مثلا شوكولاتيه. واو اكزاكتلي. سوبر ريتش. ونفس الشيء بتعمل لغير انواع القهوه. اذا بتحب انتوني دو وان بريك ذا كراست هونيك في وحده ثانيه مشان حبيت بريك ذا كراست. في كسر خبز وملح بيناتنا. لاحظ يمكن هيدي عم تشم شيء غير عن اخف، اروق. ما بعرف ليش حسيت ليش خلتنا على محل ارثي كوبر بعضتنا وهيك 100%. حلوين هول كورن فليكس وحليب. بتساع حليب على القد وكورن فليكس على القد. اخذ وحده معي. هون صرنا محل ثاني كومبليتلي. هيدي يعني ريجن. هذا شو يعني بتعني؟ يعني صرنا بريجن ثاني، صرنا مزارع ثاني، صرنا بفارم ثاني. كأني عم بشرب نبيد. So the art of coffee is like very the art similar, of wine. exactly. It's very close to the art of wine in terms of tasting.
in terms of getting the right wine. شمينا بعدين كيف بستدوي؟ بالضبط. هل بحطها مثل النبيد؟ هل ببرم الكبايه؟ هلا هون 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 الفرق. هون شغله حلوه، بعد ما بتشيل الكراست اوكي تاخذ شويه بن بدك تشرب القهوه، ورح اعمل صوت هون لانه لازم اعمل كانك عم تشرب سوب بسرعه. لازم المي القهوه تتخلغل بتمها تعرف كل الكاركترستكس تبع القهوه. وجرب هيدي انتوني رح تلاقي الفرق بين جربت هلا اكسلنت. فينا افتح هون هيك مثل بيتوين براكتس لحتى الواحد بيدوق زيت الزيتون. زيت الزيتون زيت الشي بتحطوه على شفافكم، على راس شفافكم، بتفتحوا شوي كانكم عم بتصوفروا وبتفوت كل الاروماز لجوا. القهوه زيت الشي. القهوه اكزاكتلي زيت الشيء اكزاكتلي، وهي الطريقه الانسب لنا نحن تنكتشف ايها اجود انواع القهوه قبل ما نشتريها من السبلاير. تنحكي براكتيكال، انا زبون فتحت الباب فتت، كيف بتعلم قهوه؟ كيف بنقي؟ عم نشوف هون different kinds of coffee preparation، كيف بنقي؟ وين بروح؟ اول شيء نحن ليه حطينا الروستر هون؟ لانه وقت يفوت زبون دغري من عندك اول شيء بيشوفه هو الروستر، اسال شو بتعملوا انتم بتحمسوا؟ بنقول له ايه؟ بنحمس نحن اون سايت وبنقول له شو هن البن يلي بنحمسهم. هون ببلش الانترست تبع الزبون يكتر. يلا بنقول له طيب تعال حبيت البرازيلي، اول شيء بنفرجيه نحن مثلا براندنج بيعقد، براندنج بياخذ العقل، براندنج بيفتح القلب، براندنج عن جد بخليكم تحسوا براودلي لبنانيز عن جد. هلا رح في ناس رح تقول لنا ايه بس القهوه مش من عنا، بس الكريشن، الكونسبت، العائله، الاجواء، ابو انور، حتى الفخت اللي بقلب الكيس تيتنفس رائع. اول ما تفتحوه عندكم هيدا ترجعوا تسكروه مزبوط، اسود تما يفوت عليه ضوء. عن جد فيلينج براود. دورك ما رح سكتك يعني اخذنا كيس البرازيل. البرازيل اللبنانيه اكثر شيء انتوني بحبوا القهوه البرازيليه. اكيد البرازيل موجوده عندنا. مش بس هيك، على الستيكر نحن بنحب نفسر للزبون على الكاركترستكس تبع الكوفي. مثل ما انك شايف اسم البن، الاسيديتي قد ايه، البادي تبعها قد ايه، امتى حمصناها، شو مواصفات هالقهوه كثير مهمه، كيف تحميصها وسط، شقرة، غامق، واكيد الستوري تبع كافي يونس تيعرفوا العالم انه نحن من ال 35 وصلنا بنحمص البن اكل. اخذنا القهوه هي ذاتها، هي بعمل فيها قهوه لبنانيه، فيك تعمل فيها واسبريسو وامريكان كوفي. اوكي، شو بتفرق بين قهوه وقهوه؟ الفليفر كثير بتفرق. في ناس بتقول لك انا بحب القهوه بس ما بحب القهوه اللبنانيه او التركيه او ما نسميها. كيف هيدي بتتغير تصير ب 10 انواع ديفرنت؟ 100%. نحن بنحمص اول شيء بنسال الزبون هو كيف بحب يشربها القهوه، بحبها للتركي للاسبريسو. عاده كل شيء تركي واسبريسو بتتحمص شويه على الداركر سايد، على الغامق. ونحن بنحب ننقي البرازيل مثلا للاسبريسو. التحميص كثير اساسي. والكبر الحبه، كبر الجرايندنج. اكزاكتلي، كبر الحبه. وبتعرف انت البن فيه مويستشر، وكل حبه خضره بتختلف عن حبه الثانيه حسب المزارع، حسب البلد، فيها مويستشر. انت وقت تحمص تكبر حبه البن، it expands in size وبيطلع منها CO2. عارف كيف؟ مشان هيك وقت تحمص عادة ما لازم تستعمل دغري البن، لازم تريحه ل5 ل7 ايام تو دي غاز تيطلع CO2 تبعه قبل ما تستخدمه عندك بالاسبريسو ماشين. هذه الشغله كثير مهمه. I love your passion. ثانك يو. طيب خلينا نحكي عن الانواع. شو فرق بالالوان؟ نعم، الالوان نحن حطيناها تنخبر العالم على different regions. الازرق عادة عندنا بيكون ساوث امريكا، جنوب امريكا، مثل ما انت عندك برازيل، عندك الكولومبيا. الخضرة شوي بتكون افريقيه اكثر، يعني هون فيها شوي حموضه. ما بخبرك شو في ناس بحبوا القهوه تكون شوي حامضه، بس تكون حامضه نحن بنحب تكون شقرة اكثر. ليه؟ لانه التحميص الاشقر بخلي البن يطلع الاسيديتي اكثر من تحميص الاسود. مشان هيك عندنا كثير من افريقيا مثل رواندا، مثل اثيوبيا. واهم من هيك عندنا اور اون بلاندز انتوني. بدي خبرك على هالبلاند. هالبراند عزيزي على قلبنا. هالبراند اسمه ابو انور بلاند. مين هو ابو انور؟ ابو انور الله يرحمه اشتغل بكافي يونس 55 سنه. 55 سنه. بلش مع جدي، بعدين كمل مع الوالد، وكمل مع خيلي الكبير الامين. he overlooked 3 generations. كان دائما وقت انا كنت على ايام الجامعه انزل على المحل بالحمراء، ما بنسى، انزل خلص الكورس، انزل شوف ابو انور، قال لي ابو انور شو عم تشرب؟ قال لي انا عم بشرب قهوه بخلط يمن وكولومبيا مع بعض. ارجع تاني نهار يا ابو انور شو عم تشرب؟ قال لي انا بشرب يمني كولومبيا. دقناها طلعت والله كثير طيبه هيدي القهوه. الله يرحمه وقت توفى تنكرمه اقل شيء عملنا له سمينا بلاند باسمه، سميناها ابو انور بلاند. اكزاكتلي اللي كان يحب يشربها بلبنان. بيوتيفل. اذا حدا عايش هون بدبي ونوستالجيك يرجع يحس لبنان، طلعوا شو فيه الكبايات، تاخذوهم على البيت.
اكيد الفنجان اللبناني اللي معمول ان نيو فان واي. الو بيروت، جوزة صباح الورد، توت توت على بيروت. هاي مسكر راسي. مسكر بالايام مسكر راسي. روعة. واكيد نحن عندنا اكسسوارز كمان اللي بحب. نحن ليه حطينا الروستر والبروينج؟ لانه اذا زبون شرب البان رح يسال طب كيف حضرتوها؟ عندنا نحن كمان بنبيع اكسسوارز للكوفي. خلينا نحكي عن هيدي البارت. اذا انا بالبيت بدي اعمل قهوه، شو بستعمل من المكانات منضيع اجمالا، ما بقى اعرف اذا بستعمل هاي او بستعمل هاي او بستعمل هيدي. انا حدا محب القهوه نعم. ببيتي، كيف شو رايك لازم استعمل 100% ماشين؟ اول سؤال بنساله هي كيف بحب يشرب القهوه تبعيته؟ كيف الفليفرز اللي بحب يشربها؟ اذا قلنا مثلا بحب يشربها فلتر، عندنا كذا نوع فلتر، عندنا الفي 60، عندنا الكامكس، عندنا السايفون. هدول سبيشالتي كوفي ما كثير بتلاقيهم بسبيشالتي كوفي شوب. اذا ما بحب الفلتر يمكن قلنا ركوه، اذا بحب يشربها ركوه ساعتها بنقول له ابو انور بلاند. ابو انور بلاند باي ذا واي كثير طيبه على اليمن، كثير مهم بالركوه. هلا شو عم نشرب كثير حبيتها. هي اللي عم تشرب هلا في 60. في 60 هي فلتر كوفي، بتكون عادة شقرة شوي، ميلة للشقرة، خشنتها وسط تقريبا. كيف حسيت؟ شو حسيت هيك بالطعم؟ حبيتها اول شيء اتس ووتري، اتس نوت انتنس، يعني اللي ما بيحب القهوه اللبنانيه او العربيه ووتري شوي. الترانسبيرنسي تبعها كثير حلوه. مظبوط. خفيفه على التم، اند ذن بتقرص شوي لسان، بتحس بشويه هيك اسيديتي، شويه بيترنس، بس فيري انجويبل. واحد عم يشرب هوبس بالبيره. انت بالضبط منا كثير ثقيله، مشان هيك في ناس ما بحبوا قهوتهم تكون ثقيله. نحن وي سجست عاده الفلتر كوفي. قهوه مع سكر او ولا سكر؟ بلا سكر. بلا سكر أكيد بلا سكر بلا سكر بلا سكر. هو اهم شيء بلا سكر. ما لها معنى القهوه اذا مع سكر. بدنا نروق شوي، رح نروق. بلا سكر. هيدي نتيجه القهوه، هيدي الاكسس تبعنا. طيب هلا صار وقت تفرجيني انت على المكنه شو بتعمل. اوكي عم نجربك. شويه لاتيه ارت، شويه اسبريسو، وهالمكنه بس كيف بتنشغل، كيف تتنظف، كيف هالقد لميعه. في مكنات حقهم 30000 يورو و40000 يورو، سو مش حيلا ركبنا مكنه المحل. مظبوط. مثل ما قلت لك هيدا السكشن اللي عندنا بالمحل هو الانجن تبع المحل. اذا هالشغله انتوني حطيني بنص المحل، سو زبون بشوفوا من وين ما كان قاعد هالمهله او هالمهله الا ما يشوف بنسميه كوفي بار. الكوفي بار حطينا فيه شويه اكل كمان، لانه حلوه تشرب فنجانك القهوه مع لقمه طيبه. وحطينا اكيد السويتس، وهيدي مثلا بنعملهم بالبيت، these are homemade، وفي منهم بنعملهم هون هيدي ذكرتنا بكابيتان ادوك وتانتان، كان دائما عنده هيدي الفلاسك اللي بيحطها هون. كولد برو كوفي فيكم تاخذوها معكم بالسياره، ما بدها تسخين. هيدي رائعه. I loved it. طيب هلا نحكي عن الاكل، بس ضروري نحكي عن المكان. يلا هيدي الاسبريسو، هاي مكانة الاسبريسو. مثل ما انك شايف جون واحد من اهم الباريستا. Hello. How are you? I'm good. جون عم بيحضر هلا لاتيه، ومش بس بيحضر لاتيه، وطريقه تحضيرها لجون رح يكون مختلفه. عاده نحن بنعمل لاتيه ارت. ايس براند. خبرني كيف واحد بينقي مكنه القهوه، ونفوت مع المحلات بنشوف مكنه هيوج وبتعمل صوت. خبرنا عن هالشيء شوي. 100%. نحن هيدي المكنه هي ذا هارت اند سول زي ما نسميها للمحل. كل شيء اسبريسو بيطلع منها لهالمكنه. هيدي مكنه تيليانيه، ومن تيليان معروفين انتوني بالاسبريسو. وهيدي البراند ما احسن براند بالعالم. ومشان هيك نحن مثل ما انك شايف جون عم بيعمل لاتيه ارت. شوفوا معنا برافو جون. هيدي لاتيه ارت، وبسرعه كمان عملتها بطريقه كثير. اخذت معه اقل من دقيقه. وين رحت؟ We will serve it on the table. One more. One more? Another design. Okay. انتوني بده ينزل التحميصه قرب. هلا التحميصه صارت جاهزه. Coming back your way. Don't start without me. Okay. هلا عم ننزل تحميصه. مين وانا بدي اخبركم، انا جربت اعمل لاتيه ارت بحياتي. صرفت 10 لتر حليب ما طلع معي ولا وحده. ما تخبروا حدا. بدها فن. الناس بتفكر لاتيه ارت انه كوني فكانه، بس انا بدها فن مني. هلا صار وقت ننزل القهوه. انت رح تنزلها مارك 1 minute. بعد دقيقه بدي اطلب منك بليز تعلي الليفر رح تشوفوا البان كيف عم بيتحمص. هيدي الكراك، سامع الكراك؟ البان عم ببلش يكسباند. هيدي بنسميها فيرست كراك، اول كراك بصير بالتحميص. هون بهالمي النار
كان مبين هذا سحر. بتمنى وبصليكم كل يوم انه الله راد بكره كافي يونس بلاك كوفي يصير عنده 20,000 فرع بالعالم اكثر من الله يسمع منك، الله يسمع منك. هيدا هدفنا ان كل شاء انا الله. بريك على الفيمس براندز. طبعا كنت عم نحكي عن حدا من البراءات الاولانيه. فرانشايز براند صاروا وين ما كان. شو الادد فاليو؟ انتم عندكم زيت شيء، نعم. حلو زيت شيء، والاهتمام بالزبون زيت شيء، سو وي كان فينا نوصل يصير عندنا 1000 فرع بالعالم. 100% انتوني، انت قلتها. نحن عندنا ستوري قليل الناس اللي عندهم اياها، يعني 85 سنه بقلب هالمصلحه. فتحنا هذا الفرع بدبي تنفرج العالم مش بس على الستوري، تنفرج العالم هاو دو وي روست وهاو دو وي برو كوفي. هلا هدفنا بعد هالمحل ان شاء الله نوسع بالامارات، ونتوسع كمان بلدان الخليج، ونتوسع كمان لبرات ليوروب ولامريكا وصلنا. فرانشايز بعد بدي اتصل فيه. فرانشايز 200% انتوني، نحن اوبن للفرانشايز وجاهزين تنبلش نعطي فرانشايز لكل البلاد. ونحن مش بس هيك، از مانجمنت تيم نحن حابين نساعد كمان الفرانشايز تو ميك شور الستاندردز اللي شفتها اليوم بكافي يونس ببلاك كوفي تطبق بغير البلدان الموجوده بالعالم. بعتقد نحن صرنا كثير جاهزين. مارك الهيد روستر. مارك how far are we? Maybe in 20 seconds so you can What is drop this? the beans. What Yep. are you monitoring? We have graph here actually, and then if it hits 218 degrees, we can start dropping the beans. كله على الكمبيوتر، كله على الكمبيوتر. كله على الكمبيوتر. اليوم تطورت كثير، وبديك انت هلا تنزل التحميصه. هذا من بنسميها انتونيز بلان. Let us know. Go ahead. Go. هلا شوفوا الريحه. طيب. واو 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 واو. جود. لاتي ارت نظر. لا تياتنا يلا استبح على مهلك. مين بس قطعه سريعه. عندنا الكيكس هون خالصين جاهزين. ديسبلاي كتير حلو. الديسبلاي فعلا كتير حلو. التي التيراميسو وغيره من الاشياء يلي كتير حلو. حتى عندهم شوكليت عن جد بيفتح القلب. فعلا شي بيفتح القلب. فيري بروفيشنال. فيري بروفيشنال. سوبر بروفيشنال. بدي افرجيك هيدي ما زالك جبت سيره الشوكولا. هيدول الماركتينج ارت ورك يلي كان جدي والوالد يستخدموها بالستينات وقبل كمان. شو عملنا؟ اخذناهم حطيناهم شوكليت، عملناهم شوكليت. هذا كان قوي جدا. كان افانجارديست عن جد. اوكي نرجع على الارت. هلا مارك عم بتحضر فنجان. مارك what are you preparing? I'm preparing a latte. Yep. Let's do a very nice art for Anthony. All right. Something really different. خلينا نحكي عن الاشياء الناس ما بتنتبه لها. 100%. نظافه. هيدي اللي ضروري تكبس القهوه. هاي اللي مجبوره تشيل القهوه كل ما تعلق بالمكنه وتعمل مروره. القهوه اللي جرايندد لايف. واكيد بالاخر كل التفاصيل والمكنه سوبر نظيفه. اهم شيء عند باريستا هو نظافه وبعدين القهوه. بالضبط. النظافه كثير مهمه. هذا شيء اساسيه مثل ما انت قلت انتوني. وبعدين تيجي الكواليتي كثير مهمه، بس اذا ما كان نظيف عندنا مشكله. مش هيك نحن مثل ما انت قلت كلنا نظافه. القهوه نيدز تو بي بيور. ممنوع يكون فيها طعمه، ممنوع يكون فيها افتر تيست، ممنوع يكون فيها بيترنس. فساعات بتكونوا واقفين على الطريق وبقول لكم كبسه او كبستين بتكون منه منظفه من 6 سنين. فهي البيترنس من هذا الشيء. This one. Great job. فود تايم؟ خلينا نحكي عن الاكل. اول شيء طلعوا المنيو شو حلو. مطبوع على ورقه. ننقل على ثاني ميل بنحكي عن الاكل. خبرنا عن الاكل. الاكل على البار عندنا كل شيء تو جو تيك هواي. عندك الكوكيز، عندك الزعتر كروسان كثير مهم عندنا الزعتر كروسان، عندك الاورنج كيك. وهيدي مين بيعملها؟ هيدي مرتي بتعملها بالبيت هوم ميد وما بخبرك انتوني شو ماشي. وهدول يلي مستعجلين عندهم مكاتب بياخذوها. لكن هوم ميد ديزرتس كرواسون زعتر اكيد.
cookies and so on. اكيد عندنا مطبخ، نحن عندنا مطبخ شرعي مثل ما بنسميه باللبناني، كل شيء اكل بتحضر فريش هون عندنا، وما بنخبي شيء مثل ما انك شايف. اتس ان اوبن كيتشن. كيف بدنا نخلي العالم تشوف كيف بنحمص، بنحب العالم تشوف كيف نحن بنحضر الاكل، مشان هيك عملنا كيتشن اوبن كيتشن. اوبن كيتشن. طيب رح نعمل تور بعد المحل قبل ما نوصل على موضوع الاكل. كثير حلو المحل، يمكن ما اعطيته حقه بعد ما فرجيتكم اياه. التفاصيل، الالوان، اكيد في موسيقى كثير حلوه بس نحن طافينا هلا. طلعوا الديتيلز، طلعوا الخشب، every single detail counts. طلع بس انا هول حفيت بشوفهم قبل ما اشوف الديكور كله. حتى على الحيط هونيك الديزاين تبع موجود حياتي يا احلى يا احلى. حتى الديزاين الموجود هون يلي هو بتشوفوه على فنجان القهوه اللبناني. حتى هيدي عرفتوا صار لي ياخذ دقيقه بس، هيدي السكشن عملناها كيف بلبنان، اعطيني كيلو اعطيني نص كيلو مع هيل وبلا هيل. قررنا نحط سكشن بقلب المحل مثل ما انك شايف كمان على المدخل ومع القش كثير مهم عندنا بلبنان. ات كونوتيتس الهيستوري وحطيناها كمان بارت اوف ذا ديزاين. بتجي اعطيني نص كيلو مع هيل، طحن لي اياها، اكيد علم لبنان هون موجود، هذا الشيء بضلوا معنا. طحن لي اياها مع هيل او بلا هيل بكل فخر. وكل البينز اللي نحن بنحمصها موجوده كمان تنعالم تشوف كيف بنحمصها. هلا صار وقت الجد. Salmon, avocado and eggs. English breakfast. English breakfast. Turkey and cheese. Turkey actually, exactly. Very simple. واو تصوير علي او هلا الي ما تتعدى على المصلحة. شفت لك اتسب شيء. أسايي بيوتي. يلا كم صورة؟ بصير حياتي يلا. You can do it, you can do it. ما ننسى ناخد صور حلوين. رحت بعد شوي خيالك عن هالصور. Very sexy. Very sexy plates. قديش حلوين. ما تعمل حركات رح خليني اشوفه. رائعين. عن جد توب. توب توب توب. شو عبالكم ندوقوا؟ هات وقف هون. إذا بتلحقوني من أكثر من سنة بتعرفوا قديش بحب الأسايي، بتعرفوا قديش بفتش على أسايي. هيدي يلي فينا نسميها kind of مثل فروزن يوغورت إذا فينا نسميها، بس ما خاصة باليوغورت، يلي هو فروت بيجي من ساوث أمريكا. كتير قليل يلتقى، كتير قليل يلتقى بالعالم لانه بيجي فروزن من برا. هلا بلبنان في حدا عنده فروزن، البقيه بيستعملوه باودر، طعمته بتفرق كتير. الجود اسايي بنخلط مع موز، بنخلط مع المند ميلك، بنخلط مع كتير اشياء لانه هو اساسا شوي حامض. بعدين بيتزين باشياء كتير حلوه. a very super healthy bowl. وقفته حلوه كتير، التكستشر تبعه بتاخد العقل. فينا اكل هذا الشيء كل يوم، كل السنة، كل نهار وما اشبع. فروزن اسايي، محل ما كنتوا بالعالم روحوا فتشوا على اقرب محل عنده وبتفهموني قديش حلوين قديش طيب. اسألوا اذا فروزن او باودر. باودر نو. I love it. كله طعمة. كله طعمة. مثل شو؟
طعمته مثل الشوكولا مزبوط. تفضل. توب توب توب. Next part. قربت هاي. I'm gonna do it right. We are going to do it right. بتقصوها بنصها على صفار البيض وبتخلوا الصفار يقشط من وين ما كان. That's how it is. Accordingly تكتشو كاتشي فيها البياض، الصفار، الافوكادو يلي هو كتير مستوي مظبوط، السالمون يلي عنده an oily and fatty feel. من الخبزة all the way up روعة. هاي بعد ناطرين يا جماعة. طلعوا خبزة عظيمة generous صغيرة. صدقوني بعد ما اكلت قصاية ما بقى شيء تاني، مع انه كل شيء كتير طيب. توب. هرجع عند فيصل وخبرنا عن the expansion and the evolution of the brand. I love it. ثانك يو انتوني. صحتين اول شيء. love it. خي انا كثير مبسوط. ثانك يو. مش بس قهوة، أكل كمان. كثير مهم الاكل عنا، لانه مزبوط نحن وي رول اباوت كوفي، بس اكلك لازم كومبليمنتس يور كوفي، وهذا الشيء اللي انت اكتشفته اليوم. What's the big dream? هلا اللي رح نعمله انه بدنا نتوسع. هلا فتحنا اول محل بدبي مثل ما انك شفت فلاج شيب لوكيشن. ليه؟ تنعطي ستيتمنت للعالم انه نحن خلص هلا التوسعه تبعتنا رح تكون برات لبنان. بلشنا بدبي، رح نتوسع بدبي، نكست يير عندنا محلين 3 ان شاء الله بدبي، وبعدين بدنا نروح على البلاد الخليجيه، السعوديه، الكويت، وبعدين كمان يوروب، واي نوت يو اس كمان، نحن جاهزين للفرانشايز. إن شاء الله. طيب بفرجيكم برمي سريع عن المحل وبرجع لكم بقى. عندي ترويقة غير شكل لازم اخلصها. حتى في قعدة برا كتير لذيذة. This is Dubai. Emirates Towers. شيخ زايد. طيب النهار كتير طويل، نهار كتير طويل. عنا بعد بوزة عن اكل لبناني، عنا كتير اشياء لذيذة، فخليكم معنا. اذا يوتيوب اعطيكم نوتيفيكيشنز بليز احضروا، اذا ما اعطيكم نوتيفيكيشنز خليكم اند ريفرش على يوتيوب كل شوي. ثانك يو سو ماتش فور جوينينج. ان شاء الله يكون نهاركم بيعق، ان شاء الله تكونوا انبسطتوا بهيدي الاكسبيرينس مع القهوه. فيري براودلي كافيه يونس او بلاك كوفي من لبنان للعالم، فرع ببيض الوجه، من احلى الفروع، بيشبه كتير الانترناشونال فرانشايز اللي نحن بنعرفهم او بنركض لعندهم. اذا انتم نحكي عربي كلنا، لبنانية، عرب او غيره، تعالوا شجعون لانه بيستاهلوا. الاكل عندهم رائع. بليز طلعوا اطلبوا اسايي، اللي مش اكل اسايي مش اكل شيء بحياته. and this one is marvelous. thank you again, have a great day. نلتقى نحن تقريبا بعد ساعتين بعتقد، ما بعد صار الساعة هلا، على اكسبيرينس ثانية. عنا كعكة، بعدين عنا غدا، بعدين عنا بوظة. what an amazing day. يلا باي باي.